السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. متابعي مدرسة تعليم الصيد بالقصبة، مرحبا بكم معنا في هذا الفيديو الجديد. في هذا الفيديو إن شاء الله سنتطرق إلى طريقة التطعيم بسرطان البحر، أو كما يصطلح عليه ببوجنيبة أو العقريش كما يصطلح عليه يعني بالدارجة المغربية. إذن في هذا الفيديو سنشاهد إن شاء الله طريقة التطعيم من الأول إلى الآخر، وكذلك مجموعة من الفيديوهات الخاصة بالصيد على المباشر، طريقة الرمي، طريقة يعني استخراج السمكة إلى الآخر. إذن هذا كان تحت طلب مجموعة من المشاهدين الذين يعني طلبوا يعني العودة إلى الفيديوهات العملية والابتعاد قليلا عن الفيديوهات يعني التي تتطرق فقط إلى الشرح عن بعد. إذا كما تشاهدون هناك مجموعة من الحصيلات السمكية، خاصة سمك الشرغو. إذا تابعونا إلى الأخير، ولا تنسونا من دعمكم للفيديو بلايك واشتراك في القناة وتعليق محفز كما العادة. إذا تابعونا إلى الأخير، الفرجة مضمونة إن شاء الله. حصيلات سمكية جيدة، طريقة الرمي، طريقة استخراج السمك وما إلى ذلك. إذا شكرا لكم متابعين مدرسة تعليم الصيد بالقصبة، ونترككم مع الفيديو. اخوان، غادي نوريكم طريقه ديال التطعام اللي درت باش شديت هذا الخير هذا عند دابا. الطريقه غادي نوريها لكم دابا. كليك الفيلم. دابا بالنسبه للبحر طايح شويه. المهم هذا البلومب اللي داير انا غير 80 غرام، السنار غير 14. ها هي باش شديت هذا الخير هذا. غنوريكم الطريقه ديال التطعام اللي درت باش شديت هذا، ونتمناو الله خير. الا شدات شي حاجه اخرى عاوتاني راه حنا نبارطاجيوها معكم. انا كنحاول نخلي ليه واحد الرجيله باينه باش كتاتيري الحوت. هذه حتى هي ضروريه، هاد المسار ديالو. المهم كنحاول باش الخيط يبقى طالع ليا مقاد، كنحاول نضرب السناره هنا الفوق ياك، كنعاود نخرجها وكنجي هنا لتحت عاوتاني وكنضرب السناره شي بلايصه هنا قاصحه، نخرجها من بلاصه شي رجل ولا شي حاجه. اهم حاجه نخلي الراس خارج ديال السناره، كندفن الجدر ديال السناره هنايا، نخلي الراس ديال السناره خارج. المهم هاد العكريش كيخصك ديرو، خاصك تضغط عليه بحال هكايا باش يطلق داك الليدام ديالو. هذا حتى هو تنضيفوه من هنايا باش يطلق الريحه للحوت. ايوا تنحاولوا نشدو دابا الفيل ماجيك. السناره الاولى هي بدلتها، راه عوج ليها الراس. نحاولوا نشدو بالفيل ماجيك ونخليو الراس ديال السناره معري. ها هو بهاد الطريقه هادي، شدو مزيان بالفيل ماجيك. هاد الرجل نخليوها تمشي مع الخيط الرئيسي باش تاتيري. اهم حاجه هو الراس يبقى باين، حيت السماره صغيره. ما بقاتش باين الراس ديال السماره راه ما كاين والو. يعني كيف ما كتشوفوا هو الراس ديال السماره ديما خارج. اون فوا الحوته تعض ترجع فيها السناره بوحدها. نحاول نخلي هذا واقف شويه باش ما تمشيش الحوته تطمع في الرجل، تخلي لينا شي يد شي هنا وتاكل. الطعمه مغريه، ها هو كتشوفوا الليدام ديالها خارج، غير ما بغاش يعرف. غنشمطها مزيان باش باش السمسار ما يصور ليها والو. ثاني هي هذه الطعيمه، هذه بحال هذه اللي جبت بها هذا الخير هذا. هي معكم على المباشر على مولانا. نزال بين الصياد والسمكه.
هز كاميرا هز. ايوا ناس هز. جزاك الله عليك. ما شاء الله، الحمد لله الاخوان، وبعد غياب وجاب الله خير مولانا الحمد لله. واحد الشرغو بعقله الحمد لله. هو سرطة مزيان طعم العكريش. واحد قويسة دار لها تبارك الله. خيرات انا اخي حماده ما شاء الله ما شاء الله، شرغو بعقله تبارك الله. خير مولانا بعد غياب طويل عدنا وعاد الشرغو من جديد. اليوم فراجة ان شاء الله. انا الرئيس حماده. هاك اخويا سد صورنا صور. سد زوين تبارك الله. هذا جي من ذاك جي من هنا جي من. لا قلب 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 سيدي. اش نديرو لك؟ لا خليها نقطع دور عندك. عندك صبر. انا الرئيس حماده. الله يعطيك الصحة. خير مولانا عاوتاني. هو هو صاغو معقله تبارك الله. طعم العكريش صنار 14. واحد الجره دار لي ولد اخي حماده. الشيء خلعني هذا الله يلا عاد. صايبان. تبارك الله تبارك الله. الحمد لله. اللهم بارك. نمشيو نكملوا الصياده ديالنا. تحياتي لجميع متابعين مدرسه التعليم صيد القصب. تحياتي لخي حماده. الله يحفظك الله يبارك فيك. بالخير ديالنا. الله يكبر بك. ها انتم مع المباشر الاخوان. وتحيه للرئيس شعيبه بالمثل الوالديه تحت شعار ادخل سخن. خذ سخون. تحياتي. السلام عليكم اخوان. واحد الشرغو بعقله يلا خرج الطعم بوجنيبه الفاسخه. تبارك الله راه فيه ميدان عدي. ونتمناو من الله خير ان شاء الله. مازال العطا يعطي. يلا البحر راشم الحمد لله. هذا افتتحنا به الحصيد اخوان. هذا واحد خير مولانا جاب الله عاد دابا الحمد لله. شحت جوج قصبات. خرجت القصبه الاولى فيها هذه طعم الدوده، وهذه تبارك الله هذا خير مولانا شرغو تبارك الله فايت كيلو ونص. تبارك الله تبارك الله ما شاء الله. على الطعيمه ديال الفاسخه اللي وريتكم قبيله، الطعيمه ديال بوجنيبه اللي وريتكم قبيله، جابت هذا الخير هذا تبارك الله الحمد لله. شاده له غير فهاد الشنيفه عضني. شاده له غير فهاد الشنيفه هادي غير كتاب سبحان الله العلي العظيم. انتم واحد شويه كان غادي يمشي الحمد لله. الله رزق الحمد لله. من خير مولانا تبارك الله. انا الاخوان كيف ما شفتوا هذا الشرغو الثاني اليوم من بعد ما شدينا الاول. هو الحمد لله دائما نفس الطريقه، الطعيمه اللي وريتكم قبيله. السردين مملح ومريح بالزيت بطبيعه الحال ديال الكابيلا ولا الزيت ديال الكوانو هذا اللي كاين. اذا ها هي الحمد لله الحوته الثانيه جايه نضيفوها على الاولى. الحمد لله اليوم الحوت الله يتسارح تبارك الله ما شاء الله. احنا خير مولانا ما شاء الله. تحياتي جميع المتابعين جميع انحاء المغرب والعالم كامل اللي كيتابعونا وكيساندونا. تحياتي لكم.
فضية. الله اخر تشحيطه. يلا خويا هذا سايل دار الحصيله. نهاية الحصيلة. هذا هو الخاتمة. يختمها. ما شاء الله. تحياتي جميع الرياس متابعين مدرسة التعليم الصيد القصبة. ها هو الشرغو، بارك الله خير مولانا. ها هو الطن دودة حمراء خير تبارك الله. الحوت سارح. ها هو بوسنا السنينات خزز ديال الرمل. تبارك الله ما شاء الله خير مولانا.